السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في الدرس الأول للفصل الثاني منهاج دولة الإمارات العربية المتحدة الصف السابع. في موضوعنا اليوم سنتحدث عن كيفية إيجاد قيمة التعبير الجبري. فمثلا لو عندنا تعبير جبري مثل 2 قوس n زائد 3، وطلب منا أن نوجد قيمة هذا التعبير الجبري إذا علمت أن الآن تساوي -4، يعني معطيني قيمة الآن تساوي -4. إذا العملية بسيطة جدا، هذا هو تعبير جبري في مجهول. المطلوب أن نوجد قيمة هذا التعبير الجبري إذا عوضنا بدل المجهول -4. هنحط 2 بدل الآن راح ننزل -4 زائد 3، حننزل 2. طب الأعداد هون مختلفة في الإشارة، عدد السالب وعدد الموجب، فراح نطرح ناخذ إشارة الأكبر. نطرح وناخذ إشارة العدد الأكبر، الأكبر هو 4. إذا 2 في -1 هيطلع الناتج -2. لو أخذنا مثال آخر، عندنا المقدار أو التعبير الجبري 8 f ناقص 2، 8 v ناقص 2 v، أو 8 w ناقص 2 v. إذا كان معطيني ال w قيمتها 5 وال f قيمتها 3، راح نيجي ننزل ال8 ما لنا أي علاقة فيها، بدل ال w راح نحط 5، يعني 8 في 5 ناقص 2، بدل ال v راح نحط 3. 8 في 5 40 ناقص 2 في 3 6. الآن 40 ناقص 6 راح يساوي 4 و3. خلينا نشوف مثال آخر. عندي 4 واي تكعيب زائدا 2. طبعا إذا كانت الواي يساوي 3، إذا راح نحط بدل الواي 3. الأس يبقى مثل ما هو بدون تغيير، الأربعة تنزل، الزائد ينزل، والاثنين تنزل. 3 أس 3 يعني الثلاثة مضروبة في نفسها 3 مرات، يعني 3 ضرب 3 ضرب 3. الأربعة ما لي علاقة فيها، زائد 2. طيب 3 في 3 9، 9 في 3 27، إذا الناتج النهائي هو 27. 27 ضرب 4 زائد 2. طيب 4 في 27 راح يساوي 108 زائدا 2. 108 زائدا 2 راح يساوي 110. خلينا نشوف هذا المثال. أوجد قيمة كل تعبير إذا علمت أن ال D يساوي -5 وال C يساوي 8. أول تعبير معطيني إياه هو C ناقص 3. طيب راح نحط بدل السي قيمتها، وقيمة السي هي 8، يعني نحط بدل السي
8 راح يصير 8 ناقص 3. 8 ناقص 3 راح يساوي 5. في عندي الفرع الثاني 15 ناقص سي. السي أيضا حنحط بدل قيمة السي 8، راح يصير 15 ما لنا علاقة فيها، 15 ناقص 8. 15 ناقص 8 يساوي 7. في عندي الفرع سي 3 سي زائدا دي. طيب راح ننزل الثلاثة، بدل السي نضع قيمتها اللي هي 8، وبدل الدي نضع قيمتها اللي هي -5، فراح يصير 8 زائد -5. 3 طبعا ما يكون في إشارات متتالية متتابعة، زائد في الناقص أو السالب في الموجب سالب، سالب في الموجب يكون إشارات مختلفة، دائما الناتج هو سالب. 8 تنزل والخمسة تنزل، هيصير 3. 8 ناقص 5 3. 3 ضرب 3 ويساوي 9. في عندي فرع آخر وهو الفرع دي. فرع دي مطلوب مني نوجد 2 سي ناقص 4 دي. 2 سي حط بدل سي قيمتها واللي هي 8، 2 ضرب 8 ناقص 4 دي، يعني 4 بدل دي قيمتها اللي هي 5. 2 في 8 16، و4 في 5 20. إذا 16 ناقص 20 عددين مختلفين في الإشارة، فراح نطرح وناخذ إشارة العدد الأكبر -4. في الفرع E موجود أو مطلوب أن نوجد D ناقص C أس 2. طيب بدل الدي نضع قيمتها اللي هي -5 ناقص بدل السي نضع قيمتها اللي هي 8، 8 أس 2. راح يصير -5. 8 أس 2 يعني 8 ضرب 8. طيب 8 ضرب 8 راح يصير 64، وننزل الناقص 5 ناقص. الآن عددين متشابهين بالإشارة، عدد سالب مع عدد سالب، إذا راح نجمع الناتج هو 69، نجمعهم ناخذ إشارة الأكبر، الأكبر هو 64، إذا الناتج هو ناقص 69. عندي الفرع F مطلوب أن نوجد 2 دي تربيع زائدا 5 دي. 2 تنزل، بدل الدي نضع قيمتها اللي هي -5 أس 2 زائد 5 بدل الدي نضع قيمتها اللي هي -5. إذا حطيت بدل الدي قيمتها -5 تربيع تربيع، وبدل الدي قيمتها -5. الآن دائما أولوية هي للأسس. -5 تربيع يعني -5 ضرب -5. 2 تنزل، الزائد ينزل، 5 تنزل، والسالب 5 تنزل. الآن -5 في -5، طبعا سالب في السالب موجب، فهيكون الناتج هو موجب 25. تنزل الاثنين،
زائد 5 في سالب 5. الآن عندنا الأولوية للضرب والأولوية إلى اليسار. 2 في 25 50 زائد نزل 5 ضرب سالب 5. الآن في عندي عملية جمع عملية ضرب. الأولوية للضرب 5 في سالب 5 هو سالب 25 يعني موجب في السالب سالب. 50 تنزل والزائد ينزل. إشارتين متلاحقتين سالب في الموجب رح يطلع سالب. 50 تنزل سالب في الموجب سالب 25 تنزل. الآن 50 ناقص 25 الناتج هو 25.